أهلا أعزائي المتابعين في فيديو جديد وتأليف جديد من العيار التقيل جدا. تأليف جديد من العيار التقيل جدا يا أعزائي المتابعين. أغنية حزينة جديدة بعنوان مش لاقي كلام أقوله. مش لاقي كلام أقوله. أغنية حزينة من العيار التقيل جدا يا أعزائي المتابعين، ومن ضمن مجموعة الأغاني الحزينة السبعة اللي اتفقنا إن احنا هنطلقهم. أطلقنا أغنيتين قبليهم اللي هي أغنية حزينة سافرت بعيد، وأغنية حزينة التانية اللي هي طريق إجباري. والإصدار التالت من المجموعة الأغنية حزينة اللي هي بعنوان مش لاقي كلام أقوله. ولسه في إصدار رابع هيتم إصداره إن شاء الله قريب. ممكن النهاردة نصور الفيديوهات كلها وننزلها على القناة، وممكن ننزل فيديو. بس أنا شايف يا أعزائي المتابعين إن الأفضل هو إن إحنا نصور الفيديوهات كلها وننزلها مرة واحدة، لأن الظروف اللي بنمر بيها هي ظروف غير مضمونة إطلاقا، وإحنا يعني مش حمل إن إحنا نأجل أو حاجة. وطبعا يا أعزائي المتابعين، الناس اللي سألتني عن صفحة الفيسبوك بتاعتي، يا أعزائي المتابعين دي الصفحة الرسمية للفيسبوك عندي. ويا أعزائي المتابعين أنا غير مسؤول عن أي صفحات فيسبوك تانية، صفحات فيسبوك فيك أو صفحات فيسبوك هدفها تشويه السمعة، لا أكتر ولا أقل. أنا غير مسؤول عن أي صفحات غير الصفحة بتاعتي دي. وأي حد يبعت لك رسالة ويقول لك مش عارف إيه وبتاع، ما تصدقش، لأن هي دي صفحة الفيسبوك الوحيدة المعتمدة اللي أنا بنزل من عليها. حتى يعني شوفوا آخر بوست كنت منزله عن حلقتين بتوع قصة المستشفى المسكونة، وحلقة رقم 9 من قصة عباس المتهم الهارب. يعني أنا ما كنتش متخيل إن حلقة رقم 8 تجيب 1600 مشاهدة وأكتر كمان من قصة المستشفى المسكونة، وحلقة رقم 9 من قصة عباس المتهم الهارب تجيب 1400 مشاهدة، وده رقم كبير وجميل جدا. وأحب أفكركم يعني أعزائي المتابعين بأننا وصلنا ل156 مشترك، ولسه عايزين نكتر أكتر، وعيلتنا تكبر أكتر وأكتر، وعيلة القناص إديتور تكون أكبر عيلة في اليوتيوب. معاكم وبيكم بإذن الله هنوصل 1,000,000 مشترك يا أعزائي المتابعين. وأنا أشكر كل المتابعين اللي وصلوا الأغنية حزينة اللي هي طريق إجباري للرقم ده. شكرا لكم يا أعزائي المتابعين، وأنا فخور جدا بدعمكم ليا، وبحبكم جدا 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 يا أعزائي المتابعين. وتحية لشعب العراق اللي دايما واقفين في ظهري، دايما سندي وعكازي في مسيرة القناة. شكرا لكل المتابعين، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.